السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناة تاعي. اليوم جيت وجبت لكم معايا وصفة ال flan، يعني اللي يتباع عند صحاب الحلوة تاع المخابز تاع برا. يجي البنات بنه بنينه ويجي طري ويجي الله يبارك. كاين اللي درتو لي بالعجين كما راكم تشوفوا، كاين اللي درتو بالعجين. المقادير تاعو بسيطة، يعني يوجد تمتم وحاجه بنينه وخفيفة. نبداو الوصفة تاعنا على بركة الله. المقادير تاعنا عندنا ريتله تاع الحليب، عندنا 4 مغارف سكر، تحبوا تزيدوا الحلاوة زيدوا السكر، عندنا 4 مغارف نشا، 2 حبات بيض، وعندنا la vanille نص مغرفه ولا مغرفه تاع قهوة la vanille. هنايا درت النشا والسكر، راني نخلط فيهم مليح، خلطوهم مليح البنات حتى تحسوا السكر تاعكم بدا يذوب، باش يعني ما يقعد لكمش من تحت ومن بعدا ويتكرمل. خلطوهم مليح، بعدها نضيفوا عليهم 2 حبات تاع البيض، ديروهم complet ماشي غير الصفار، لانه ماشي la crème pâtissière، هذه ال flan، يعني ال flan ديروا الحبات تاع البيض كاملة. ديروا 2 حبات تاعنا هكذا للزوج، زيدو خلطوهم مليح حتى نحسوا دوك الخيوط تاع البيض راه بداو يروحوا. هنا خلطوهم مليح، بعدها راح نحطها فوق النار ونقعد نحرك حتى تتقال. كي نحسها بدات تتقال تحت يدي، ما تنحوش يدكم من التحرك باش ما ديرلكمش هذوك الحبيبات تاع المايزينا وتجيكم محببة. شوفوا هنا تقالت لي، هنايا بدات، هنا خلاص طابت. دوك نطفي لها النار. وكنت وجدت السنيوه تاعي فيها papier cuisson اللي حنديرو بالعجين، نديرلو papier cuisson من تحت باش ما يلصقلكمش، والاخرين نوجد لهم les fonds تاعهم باش نديرهم يعاودوا يحمروا غير من الفوق. هنا درت la vanille بعد ما خرجت باش تعطينا الريحة تاعها تقعد. حركوها مليح la vanille تاعكم كما ما بدا راهو سخون باش تذوب لكم، ما تبقاش مرمله لداخل، لانه كي تكون باردة ديروا la vanille يبقى مرمل ولا ما تحركوهش مليح. ولا هنا كما راكم تشوفوا وجدت ال moule تاعي، حندير يعني غير قولوا يعني 3/4 الكمية لهنايا، ونخلي شوية باش نعمر les moules تاعي. هكذا يطاليه هو مليح البنات من الفوق، يعني سقموه مليح باش ما يخرج لكمش كي يحمر ولا كي يطيب يخرج لكمش الوجه تاعو، يخرج شباب ما يخرجش ماشي عيان. هنا انا هادو les moules تاعي كانوا عندي طيبتهم يعني نص طياب، وحنعمرهم لهنايا بهذيك la crème، نعمرهم كامل. وديروها شوية طالعه على ال moule parce que هو كي يطيب تحبط، يعني ديروها شوية طالعه شوية خارجه على ال moule باش كي يطيب تجيكم سوا سوا. هنا حندخلها ال four، نشعلها غير من الفوق باش تتحمر. هنايا السنيوه الاولى تاعي طابت، خرجتها وهي سخونة، ندير لها la gelée ولا ال nappage، كل واحد واش يقولو. ديروا لها كمية مليحة باش تشرب لكم، لان ديك الحلاوة تاعو تخليه يجي بنين كي تاكلوه. انا تقريبا رفدت 3 مغارف تاع nappage، يعني كبار تاع العشاء. هنا بعد ما كملتو كانوا طابوا les moules الصغار، زدت درت لهم من الفوق ال nappage تاني، درت لهم كمية مليحة باش يجوا شابين. يعني même الحواف تاع العجين تاعنا نديرو لهم مليح ال nappage. شوفوا هنايا بعد ما درت لهم ال nappage جاو هايلين، جاو بنه. دوك تشوفوا نقسم معكم الحبة، la pâte طرية، la crème شاده روحها. هنا بعد ما بردوا مليح ندخلوهم يبردوا حتى 2 سوايع. وان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة وتعتمدوها، وان شاء الله تقولوا لي رايكم في التعليقات. ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل جديد. شكرا.